ربما لا يتضح الصوت على الميكروفون. لماذا هذا الاستهداف؟ اضرب السيدة عائشة لأطفالنا، اضرب السيدة عائشة مسدسات. عم تتوزع هيدي البواريد بالضاحي ومحلات الألعاب. تعرفوا شو بتقول هيدي لما بيطلق عليها الطفل؟ هلا يمكن الواحد ياخذها هيك بسيطة، وبيطلع بكرة بعض الإعلاميين كمان التابعين لهذا الفريق بيستخفوا فيه. تعرفوا شو بيطلق هذا بعد الرصاص؟ رصاص رصاص، اضرب السيدة عائشة، اضرب السيدة عائشة، اضرب السيدة عائشة. وصلت للأطفال.